الله الرحمن الرحيم. أشهد إلى خاتم القرآن الرحيم من الشيخين الرسول محمد بن عبد الله وعلى آله وإخوانه جميع الأنبياء والمرسلين وآل أصحاب الأزواج والذرية والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين من جميع الأنبياء والأولياء والصالحين والملائكة جميعا في كون علم الله تعالى ثم الأرواح ساداتنا مهاجر الله في العزة على رسولنا الأستاذ عظم الفقيه وقدم عما من عليه فعل وضرب من قدم ساعد الرحمن سكاب سيدنا الشيخ عمر المختار والشيخ أبي بكر السكران صلى الله عليه وسلم سيد الحبيب عبد الله بن أبو بكر عيد المسلم علي بن السكران وإخوان قريب ثم إلى وعيشة أبو بكر بن صالح بن حسين عن ذريته وأخيه الحبيب عن بن صالح عند سعد الله سكا وإخوان قريب ثم إلى روح الله عبد الرحمن الرطب والشيخ علي بن عبد الله بن راسل عبد الله بن هادي الحجاج وكان البأس حتى الجحمام يوم الحضر الجحمام في زين الحش يخاف ثم إلى وحي طاهر كثير ظاهر وآخرها بعبد الله بن حسين وطاهر حسن بن صلاح الحديث بعد حسن الرطس بعبد الله بن عمر بن يحيى طه بعمر بن يحيى بعدرس بعمر الحش والحب وكان عبد الله الطاهر صلى بعبد الله الرطس بعمام بن حسن الرطس حبيب علي محمد الحشي وورث ولا المسألة عن الشريك راضي وقريب يجمع الزنبع الكتاب شبرت مع البيت شبيكا وصحيب ثم إلى المشايخ وعلمنا من طريقة عذابي ويخشبني ولمناجل سجدني وكل سلسلة تتغافل على الرسل الدنيا ثم الدجال وجدتنا عن محمدنا خلقنا ولدنا ولدنا عمل المسلمين أجمعين ثم إلى روحهم رب روحنا الشهيد الربا بحضرة بمصعد بن شريف جميل أحمد محمد المهدلي الشريف الدري خالد عبد الله المهدلي أبي محسن دار حدود بحمام بن عبد العدل ويقافي ثم إلى ربع قبل تعاسقوا التقى بن زنا سقى عبد الرحمن محمد كاذب أكبر شريف الشيخ عبد الصالح الشيخ ثم إلى ريد القادر بن عمد سقى بن عبد الله مشهور عباد مشهور بمحمد بن صالح عبد أبي عبد الله محمد بن شهاب أكثر بشاطر بن محمد أرشد البدر وشيخ محمد زيد بن عبد القادر حميد بن عباس الحاشي والحبيب أبو بكر بن صالح الشيخ أوحي ثم إلى أرواح أبو بكر محمد سلام صالح بن حميد حسين بن أبو بكر عدروس من تلامذته وسيد محمد بن عبد الملك بن عبد القادر بن أحمد بن الفقيه وكل سادة علويين والعلماء الأولياء الصالحين والإدريس إلى أرواح عبد القادر الجيلاني والشيخ المهندس في شيخ حمد بن الشفاف الناظري شيخ أبو الحسن الشاطبي الشيخ أحمد الرفاعي الشيخ محمد بن سعيد بن الشيخ بهاء بن شيبان وإخوانه إبراهيم ثم إلى روحه الشيخ أبو بكر بن سالم وأبي عبد الله بن محسن الرقاص برمضان وإخوانه وصوله ومتسيبين إليهم أن الله يغفر عز وجل بزلهم ولا يصالح من النار وعلى منفاتهم إذ الذين أخرجوا من حزب دون محمود وقل على ملة يسرنا في الدورات في خير وفي العافية ويحملنا بعباده ومدمة يحفظنا بجهل ويقضي حوائجنا من خير الأخرى بجهل وينفع علومنا ويبارك قلوبنا ويقضي حوائجنا من بجهل الأفراح وحرمة القرآن على الدنيا ولا قصر حاجة من أهل بن هشام من خير الآخرة كما وأصحابنا صلوات ورسوله عند ختم القرآن وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم شهد الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك
ورفعنا لك ذكرك إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الذي لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديا سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. فما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها فقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قطعا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد
فإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالنحل المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه حاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عهد ممددة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم فلا يحض على طعام المسكين وويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمك ويزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ورد لك حمد درجه الحمد بعد الرضا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد يا ذا الجلال والجمال والاكرام والمواهب والظلم ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وارض عنا وعن والدينا وعن واسنا وعن مشايخنا وعن معلمنا وعن والده والحاضرين وجميع المسلمين اللهم افعل بنا وبهم من الذنب ما تعالى يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اجعلنا والدينا ومشايخنا ومعلمنا والديه والحاضرين وجميع المسلمين من عبادك الصالحين الموفقين المنتهين الفائزين البارين النعيمين الفرحين المسرورين المستبشرين المطمئنين الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين الله اجعلنا من الذين حافظوا القرآن العظيم حرمته لما حفظوه وعظموا منزلته لما سمعوه وترددوا بعذاب لما حضروا واعتنوا بجواره لما جاوبوا والتزموا حكمه وما فارقوا ورضوا بتلاوته وجهك الكريم والدار الآخرة فقبلت منهم وأردتهم الدار الآخرة اللهم انفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيد سلطانه وجعلت فصحى العربية لسانه فقلت يعز من قائل سبحانه فإذا قرأنا فاتبع قرآنا ثم إن علينا بيانا اللهم أوجب لنا بشرف المزيد والحقنا بكل بر وسعيد واستعملنا بالعمل الصالح الرشيد إنك أنت الحميد المجيد اللهم كما جعلتنا في وسطك ولما فيه محبب فاجعلنا يا ربي الله بتلاوته منتفعين وإلى ذكرك قوم وسامعين ولأوامره خاضعين وبأمثاله معتبرين وعند خصمه من الفائزين واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا والحج والحاضر وجميع المسلمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بلغ الله العلي العظيم وصدق وبلغ
رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا مولانا وخالقنا ورازقنا ووارثنا وبعثنا وناصرنا، ومن نصرنا والنعمة علينا من الشهد وله من الذاكرين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطاهرين الطاهرين وعلى أصحاب المتقين وعلى جميع ملائكة النبي والمرسلين. ربنا حميد مجيد. الحمد لله الذي حمد في الكتاب نفسه، الحمد لله، واستفتح الحمد كتابه، الحمد لله، استخلص الحمد لنفسه، الحمد لله، وذي الحمد دليلا على طاعته، الحمد لله، ورضي حمده شكرا له من خلقه، الحمد لله. الحمد لله بجميع محامده الموجبة لمزيده المودعة لحقه المقدمة عندها المرضية له الشافعة أمثالها. فنسأل أن يصلي ويسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بأفضل الصلوات كلها، وأن يحكم بأشرف منازل الجنان ونعيمها وشريف المنزلة فيها. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم إنك عظمتنا ختم كتابك الذي عظمت حرمته، فاجعلت مهيمنا على كل كتاب أنزلته، وقرآنا عرفت به عن شرائع أحكامك، وفرقانا فرقت به بين حلالك وحرامك، وكتاب فصلته عند ذلك تفصيلا ووحيا أنزلت على قلب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالحق تنزيلا، وجعله نورا تهدي به من ظلم الضلالة الاتباع، والشفيع لمن أوصد بفهم تصديق إلى استماعه، فميزان قصر أعرف عن الحق لسانه، وتوفة لا تخفي الشبهات ونور برهانه، وعلى من نجاة لا يقدم عمن عم قسط سنته، ولا تنابي بالحلقة من تعلق بعروة اسمته. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم قد بلغنا خاتمته، حببت إلينا تلاوته، واسعدت على حواشي ألسنتنا حسن إعادته، فجعلنا يا ربي الله من يتلو حق تلاوته ويدعو حق رعايته ويدين لك باعتقاد تصديق محكم بينته، ويفزع إلى إنكار متشابه آياته والاعتراف بأنه من عندك لا تعارض الشكوك في تصديقه، ولا يختل يزيغ عن قصد طريقه. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل عليه. يا كريم اللهم كما جعلت قلوبنا متملة بحمله، وعرفنا منك شرف قوله، فاجعلنا يا ربي الله ممن يعتصم بحبله ويأوي من الصبحات إلى عصمة معقله، ويسكن في ظل جناح هدايته، ويهتدي بملج أسفار ذوحه، ويستسبح بذوي شعلة مصباحه، ولا يلتمس الهدى من غيره. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم وكما نصبته على من الدلالة عليك، والحاجة بسبب من تنازعته إليك، فاجعله وسيلة لنا إلى أشرف منازل الكرامة، فسبب نحو به نجاة في غربة القيامة، وسلم النعل في لمع السلامة، واتبعت الدنيا إلى نعم دار المقامة. يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم اللهم واجعله لنا في ظلام الليالي مورسا، ولأقدامنا أن نكره إلى المعاصي حابسا، ولألسنتنا عن الخوض بالباطل من غير معرفة مخلصا، ولجوعنا عن شراء سيئة صادرا، ولما طوت الغفلة عنا من تصفح اعتباره ناشرا، حتى تصل إلى قلوبنا فهم أعجابه أمثاله، وزواجر النحي التي ضعفت الجبال عن اهتمامه. يا كريم
يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يا كريم اللهم واجبر به خلتنا بالكتاب من عدم العملاق وسفلنا في ركض العش وخسف السعادة بالرزاق، وعصمنا به من حفظ الكفر ودواعي النفاق، وجنبنا به الظالم المذمومة ومدن الخلاق، حتى ظاهرنا من كل نسب تطهيره، فتقوى بنا آثار الذين تسبحوا بنوره، ولا يههم الأمل فيقتطعه بخطئه كره يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يا كريم اللهم وكما أكرمتنا بختم كتابك وندبتنا إلى تعرض لجزيل ثوابك وحضرتنا على لسان وحده حريم عذابك، فجعلنا يا رب يا الله بمن يحسن صحبته بمواطن الخلوات وينزه بدره عن مواقف تحمل، فجل حرمته عن أماكن الوصول عليه من المنكرات، حتى يكون لنا في الدنيا للمحارم زاهدا، وإلى النجاة في قربة القيامة ذهدا، ولنا عندك بتحليل حلال ودار حرامك شهدا، وبنا على خلود الأبد في جنة عدن وأبدا يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا كريم الله وصحبه على أنفسنا عند الموت قرب الصيام، وعلى تنعمه إذا بلغت الروح التراب وتجلى ملك الموت صلى الله على نبينا وعلى وسلم بقبلها من حجب الغيوب فقيل من راك، قد ذهبنا من دعاء مرار الموت كاسا مسمومة مضاقا، ورمح عن كوس من أيام سحب الوحشة المرام، فجلى من الرحيم إلى الآخرة وصارت الأعمال كالعدل في العناق، وكانت القبور هي معوى إلى انعقادها مثل يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يا كريم اللهم وبارك لنا في حلول دار البلا وطول الإقامة بين أدباك الصلاة، واهدنا القبور بعد فراق الدنيا خير منازلنا، فافسح لنا بالقرآن العظيم فيك مداخلنا، ولا تفضحنا يا مولانا في حوض القيامة كفافة الأسام، واعف عنا واعف عنا واعف عنا، وارتكبنا من الحرام والحام بالقرآن العظيم في موقف الأرض عليك ظل مقامنا، فثبت في عند تراب جسور جهنم يوم المجلس عليها زلة أقدامنا، ونجنا به من قرب يوم القيامة وشهدين حوالي مصابنا، وبيدي وجوهنا وبيدي وجوهنا وبيدي وجوهنا، اسودت وجوه صافي موقف الحسرة والندامة يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يا كريم الله وأتي به صلاح ظاهرنا، واحجب به خطرات وسوس عن صحة ضمائرنا، واغسل به درن قلوبنا وبقوة جرائرنا، وانفي به بحر الشكوك عن صدق شرائرنا، واجمع بمتنايات أمورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، واسنا به حلل الأمل في بشرنا، وأنزل به في موقف السعادة جدلنا وسرورنا يا كريم. يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. يا كريم الله واحفظ به عن نفسك الأوزار، وحملنا به حسن شمل الأبرار، واقوى بنا آثار الذين أقموا عليك ديان الليل وأطراف النهار، حتى توجب لنا به فوائد غفرانك وتحف فوائد إحسانك، كمواهب صبحك ومغفرتك ورضوانك. يا أكرم من سئل عصم جاد بالعطايا، يا أكرم من سئل عصم جاد بالعطايا، يا أكرم من سئل عصم جاد بالعطايا، أحرنا بكتابك العزيز من دناس الخطايا، وحبل صبر الجميل من حلول الرسايا، أمن علينا بالاستعداد عند حلول المنايا، وآمنا ما يضع به محظور البلايا يا كريم.
جعجري وتراك تقول إذا عنك يعقوب فانتظر هل إليك واعتمد في الصلاة راكعة وساجدة بين يديك أو تقيد بفرجع عبد مساجدك فخرج منها نجيها لا حاجة لها إلى الطمع والرغبة فيما لديك من بك عليها يا سيدي لا من بك عليك فليت شعري أدراك تصب بالأسباب أسمعا تلذذت بحلاوة تلاوة كتابك الكريم الذي أنزلته أو تطمس عام عما في ظلم محاوها أبصر فكات إليك أو خوفا من العقاب وفازعا من الحساب عما وعزتك وجلالك ما أسكت الأسم حتى أزلتك ولا أسفلت العيون واقف العبرات حتى أشفقت ولا عدت الأصوات إليك بالدعاء حتى خاشعت فلا تحركت العسل ناطقة باستغفارها حتى نزلت على ما كان من سمعها وحصارها فيا من أكرمنا بتصديق على بود عملنا من سوء تهديد أيد الله بك يا ربي بعدي سعد شريف ورب معظم عند فتح القرآن بالعصمة توفيق أيد الله بك يا ربي بعدي سعد شريفة ورب معظم عند ختم القرآن بالعصمة وتوفيق أيد الله بك يا ربي في حديث عبد شريفة وبركة معظم عند ختم القرآن بالعصمة والتوفيق يا كريم يا كريم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد يا كريم اللهم وأنس فاحشدنا بطاعتك يا مولس الفرض الحيران في محامد الكبار فتداركنا بعصمتك يا مطلق الطريق في لجة البحار وخلصنا اللهم بلطفك من شدائد تلك الأحوال والأقدار صلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الطيبين الطاهرين الأخيار صلاة يغفظهم بها من حضر موقف يوم الدين فصل اللهم على آبائه وإخوانه النبي المرسلين وعلى آله وصحبه وأشياخه من الموحدين والأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين من أول يوم إلى يوم الدين وعلينا ما هو فيه برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله. وحب الله لنا ولكم ولوالدنا ولوالديكم ولجميع المسلمين بصوائب العسى وعصمنا وإياكم وإياكم في باقي الأيام فتقبل منا ومنكم ومنهم الصلاح والقراءة والصدقة والدعاء والحج والسلام وأحلنا وإياكم وإياهم وجميع المسلمين برحمته وفي دار السلام ولا نرانا وإياكم وإياهم بها بعد هذا المقام وتركنا تركناكم وتركهم وترك سادتنا ساداتكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين بالإسحاق والهجر والعبرة والعظام والإنعام صلى الله على سيدنا محمد خير لنا وعلى آله وصحبه الخيرات برارة الكرام أصحابه أفضل تحية والسلام وسلام تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والصلة العظمى إليك في استجابة ما دعوناه والتحقيق ما رجوناه وغفر ما جنيناه وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم إنا كتابك العزيز نور تهتدي بالحائر وأهل علم يضرب منه العالم والدليل يستدل به الرشيد وداعي حق تقبله القلوب المنيرة فقد أكرمتنا بسمعه وتلاوته والوقوف على فهم بعد معانيه فكما أكرمتنا بهذه الفضائل بمحض النذير فجعلنا يا ربي من اغترف من بحر علمه واهتدى بضياء نوره وسدلنا بدلالة رشده وحببه إلينا حبا يشهد لنا عندك بالوفاء بعهده وارزقنا حفظه وحفظ حقه والقيام بوظيفة الآداب معه وعمر بصراطه على سيدتنا وديارنا ومساجدنا ومنازلنا وبنوره قلوبنا وارواحنا واجعل حلنا بحقه قائما وبنا جوفنا سالمين فبلغنا من بعض معاني والاعتذار على سر ما بلغت الكامل من عبادك واجعله منه واقعة علينا
وعلى أهلنا وأولادنا وأصحابنا وإخواننا دائما على المر الجديد وارزقنا كما الفهم عنك فيما أنزلته على نبيك محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم من القرآن وصوره وآياته وكلماته وحروفه فهما ينفتح به كل مغلق سر وعلم وحقيقته وجعلنا ما حيينا منعمنا بتلاوته والوقوف على معانيه وعلق بيننا وبين الحرف منه والكلمات والآيات والصورة اعترافنا يقربنا طرفة عين يضحك سره في القلوب والأرواح والأجسام والعقول يا مجيب الداعي ويا مقيت المستغيث ويا رحم الضعيف أجب دعواتنا وأجب قضي حاجتنا يا أرحم الراحمين الله جل القرآن العظيم رفيع قلوبنا ونور أبصارنا وجل حزننا وإتحاب همنا وغمنا وافتح لنا فتحا مبينا في تدبر القرآن العظيم والوقوف على أسراره وحسن العذاب عند تلاوة آياته وسماعها وارزقنا يا ربنا حفظ الفاظه وحفظ حقه وإجابة داعي والمبادرة إلى امتثال أمره واجتناب نهجه وجعلنا من أهل الوفاء بحقه وجعله لنا عندك شهدا بصدقه في العمل بما دعا إليه يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين صدق الله وصدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشهيد والشاكر الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم انفعنا وارفعنا بالقران العظيم واهدنا وبارك لنا من الايات والذكر الحكيم وتقبل منا ختم القران وادعنا يا رب مولانا انك انت السميع العليم اللهم ارزقنا بكل حرف من القران حلاوه وبكل كلمة من القرآن كرامة وبكل آية من القرآن ألفة وبكل سورة من القرآن سرورا وبكل جزء من القرآن جزاء وبكل ربع من القرآن راحة وبكل نصف من القرآن نعمة وبكل ثلث من القرآن ثبات وبكل رفع من القرآن رفعة وبكل فتح من القرآن فرحة وفتوحا وبكل كسر القرآن كسوة وبكل أوف من القرآن وقاية اللهم ارزقنا بالالف عبدا وايمانا وبالباء بحاء وبركه بالثاني ضربة وتوفيقا وبالثاء ضربة وثوابا وبالجيم جاحا جلالا وبالحاء حلما وحياء وبالخاء خشوعا وخشيا وبالدال دولة ودليلا وبالدال زحنا وزكا بالراء رحمة ورجاء وبالزاء زهدا وزكا بالسين سعادة وسلاما بالشين شكرا وشرافا وبالصاد صبرا وصدقا وبالضاد ضوءا وضلاء وبالطاء طاعة وطهارة وبالضاء ظفرا وظرفا وبالعين عفوا وعافية وبالغين غنى وغنيما وبالباء فوزا وفلاحا وبالقاف قربا وغنى وبالكاف كمالا وكرما وباللام لطفا وإيقاحا وبالميم مغفرة ومتاعا بالنور نورا ونجاة بالواو وسعة وهداية وبالهاء حكمة وهداية وبالياء يسرا ويقينا اللهم اهدنا وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم اللهم تقبل منا قراءتنا وتجوز عنا ما كان منا في تلاوة القرآن من خطأ أو نسيان أو تعريف كلمة عن مواضيها أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو صالح أو تعويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو سهو أو سوء حال أو تعديل عند تلاوة القرآن أو كسل أو سرعة أو ضيق لسان أو وقف بغير وقوف أو إلقاء بغير مدق أو إلحاد بغير بيان أو مدين أو تشديد أو حمدة أو جسم أو إعراب بغير ما كتبه أو قلة رحمة الرحمة عند آية الرحمة أو آية العذاب فاغفر لنا ذنوبنا آمنا وكنا مع الشاهدين اللهم نور قلوبنا بتلاوة القرآن وزين أخلاقنا بجهل القرآن وحسن عملنا بذكر القرآن وبيض وجوهنا ببركة القرآن ونور أبداننا بنور القرآن ونجنا من النار بكرامة القرآن واجعل الجنة بشفاعة القرآن اللهم اجعل قرآننا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شافعا وعلى صراط نورا وفي الجنة رفيقا من النار سترا وحجابا
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن ونجنا من النار بحرمة القرآن ويسر لنا أمورنا أمور الآخرة بالقرآن الكريم وحسن مقاصدنا واقضي جميع حاجاتنا بالقرآن العظيم واشف جميع أسقامنا بحرمة القرآن الكريم وتمم عملنا ببركة كرامك الكريم وحول علينا سكرات الموت بجاه القرآن الكريم يا رحمن يا رحيم. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك والأواصل بيدك ماض فينا حكمك وعدل فينا قدرك نسألك بكل اسم هو لك سميت بنفسك أو أنزلت في كتابك أو علمت أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حسننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعد كل حرف حرفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بشكر والد الإحسان إليهما وحسن لكنا برحمة واصل معروف لديهما والأدب إلى خوف الإله من الرحمة لهما عظما الاعتبار وأوصنا بالترحم عليهما كما ربيانا صغارا. اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا اللهم فارحم والدينا واغفر لهم وارحمهم وارض عنهم رضا تحل به عليهم جوامع رضوانك كما وعدنا عفوك وغفرانك وتحلهم به دار كرامتك وأمانك وأعطر عليهم لطيف برك وإحسانك. اللهم اغفر لهم مغفرة جامعة تمحو بها سائر أوزانهم وسير إصرارهم وارحمهم رحمة تنلهم بها المضجع في قبورهم وتأمينهم بالهاء والفزع عند نشورهم. اللهم اتحنن على ضعفهم كما كان على ضعفنا متحملين وارحم لقطاهم إليك كما كان بحال لقطائنا إليهم راحمين وتعظم عليه كما كانوا علينا في حال صغارنا متعاتبين. اللهم احفظ لهم ذلك الود الذي أشربته قلوبهم والحنان الذي ملأت به صدورهم واللطف الذي شفعت به جوارحهم واشكر لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجاهدين فلا تضيع لهم ذلك الجهاد الذي كانوا فينا مجتهدين وجزيهم على ذلك سعي الذي كان فينا ساعي والرعي الذي كان فينا راحم أفضل من جئت بأفعال المصيب ورعاة الناصبين. اللهم بر وأعتاف ما كان يبرنا وانظر إليه يعني رحمة ما كان ينظرنا. اللهم هب لهم ما ضيعوا من حق ربوبيتك بما اشتغلوا به بحق تربيتنا وتجاوز عنهم ما قصروا فيه من حق خدمتك بما آثرنا فيه في حق خدمتنا وأمرهم ما ارتكبوا من الشبهات من أجل ما اكتسبوا من أجلنا ولا تؤاخذهم بما تدعو إليه الحامية من الحوالي ما غلب على ملكهم من محبتنا وتحمل الحمد الظلمات التي ارتكبوها بمجدره لنا واسع علينا والتطيب بمطالبك لطفا يزيد على لطف في أيام حياتنا. اللهم حليتنا له من الطاعات ويسرته لنا من الحسنات وفقنا له من القربات ونسألك اللهم أن تجعل له منها عظما نصيبا وقربناه من السيئات واكتسبناه من الخطيئات وتحملناه من التبعات ولا تجحم منا بذلك حبا لا تحمل عليه من ذنوبنا ذنوبا. اللهم كما سررتم بنا في الحياة فاسر بنا بعد الوفاة. اللهم ولا تبجح بنا خبائنا ما يسوءه وتحمله من أوزارنا ما ينوه ولا تخزهم بنا في عسكر الأموات من يحسس من المخزيات ويأتي من المنكرات وسر أرهم بأعمالنا من ملتقى الأرواح جاسوا على الصلاة بناء الصلاة ولا تقفهم منا على الموقف افتضاح بما لا يدر من سوء الجسرى. اللهم مطرنا من تلاوة فزكيتها وما صلينا من صلاة وتقبلتها وعملنا من عمل الصالحات فرضيتها
تصدقنا من صدقة فنميتها نسألك اللهم أن تجعل حظ منها أكبر من حظوظنا وكسب منا أجزا من أجسامنا وأسر من ثوابها أوفر من صحابنا فإنك أوصيتنا ببره ونبتنا إلى شكره فأنت أولى بالبر من البار وحق بالوصف من المأمور اللهم اجعلها لهم قرة عين يوم يقوم الأشهاد وأسمعهم منا أيتاما إذا يوم تناد وأجعلهم منا من عبة الأباب الأولاد حتى تجمعنا وإياهم والمسلمين جميعا في دار كرامتك ومصطفى رحمتك ومحل أوليائك مع الذين أنعمت على النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا وما كنا نهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بفضل برحمة الله لدما فعلنا صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. سركم يا ضرام بدنه وعنور بلايها كريم علىها معدنا ولا الله كل معنا في كل معنا بحسه والمعنى ما بعد. ما يقول لك Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan karunia-Nya oleh Allah Subhanahu wa taala kembali kumpulkan kita dalam keadaan yang begitu luar biasa agungnya. Karena apa? Karena kita yang punya mulut dihiasi dengan sesuatu yang agung. Karena kita punya telinga dihiasi dengan mendengar sesuatu yang agung. Karena kita punya mata dihiasi dengan memandang sesuatu yang agung. Kita punya hati diisi dengan kecintaan kepada yang agung. Maka jadilah perkumpulan kita adalah perkumpulan yang agung. Sebab adalah kita mempunyai hubungan kepada yang agung, yaitu adalah Al-Quran. Yang mana Al-Quran adalah poros agama kita. Yang mana Al-Quran adalah pusat daripada ilmu-ilmu. Hingganya tidaklah dikatakan orang itu sebagai orang yang alim. Hingganya dia adalah orang yang mampu membaca Al-Quran secara baik paling kadang. Dan tidaklah dia dikatakan sebagai orang yang soleh hingga dia menjaga hubungannya dengan Al-Quran. Tapi bila sebaliknya dia katakan dirinya adalah orang yang soleh, soleh itu artinya al-qaim bihuquqillah wa huquqi ibadih. Disebut dengan orang soleh itu adalah orang yang bisa menunaikan haknya dia kepada Allah dan kepada makhluk. Baru bisa dikatakan orang soleh. Bila dia hanya ahli ibadah tapi kepada tetangganya buruk, bukan orang soleh. Bila dia baik kepada tetangganya tetapi buruk kepada Allah, bukan orang soleh. Tetapi orang soleh adalah yang menggabungkan antara keduanya, baik kepada Allah dan baik kepada makhluk. Makhluk ini umum, ada harus manusianya. Bahkan kepada tanaman pun kita bila punya tanaman itu kita rawat baik-baik. Kita punya hewan, melihara hewan diberi makan ini, jangan dikuncinya, jangan dipeliharanya. Urusan nyepelihara disepak. Nah, itu sudah jadi tanggung jawab kita karena kita membongkar untuk memeliharanya. Maka jadilah semua tanggungannya menjadi tanggungan kita juga.
Itu baru disebut dengan orang yang soleh, baik kepada Allah, baik kepada makhluk-makhluk. Maka melanjutkan membaca kitab kita, yaitu kitab Safinatun Najah. Sampai ini masih pembahasan tentang Alhamdulillahirabbil alamin. Masih pembahasan tentang Alhamdulillahirabbil alamin. Ini segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala hanyalah untuk Allah yang Rabbil alamin, pencipta, pemilik segala macam alam, alam jin, alam manusia, alam malaikat. Allah lah yang punya kuasa akan kesemuaannya. Dikatakan dalam kitab ini, qala ba'du Syafi'iyah afdal mahamid an yuqala alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa mazidah. Dikatakan oleh sebagian para pengikut-pengikutnya Imam Syafi'i yang Muhammad bin Idris, beliau berkata sepaling-paling bagusnya pujian kepada Allah yakni mengucapkan alhamdulillah hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Itu sebaik-baiknya pujian kepada Allah, kata sebagian para pemuka mazhab Imam Syafi'i. Di sebagian artinya ada yang lain berpendapat tidak yang ini. Ini artinya sebagian. Apa artinya alhamdulillah, segala puji bagi Allah, hamdan dengan pujian, yuafi yang bisa mencukupi ni'amahu akan nikmat-nikmatnya dia yang telah diberikannya kepada kita. Wa yukafi'u dan mencukupi mazidah akan lebihnya. Jadi pujiannya ini pujian yang mencukupi akan semua nikmat-nikmat Allah yang sudah diberikan kepada kita ataupun yang lebih. Apa saja? Nikmat mata, nikmat telinga, nikmat mulut, nikmat segala macam di anggota badan. Dan nikmat yang di anggota badan ini saja itu tidak bisa dihargakan mahal. Orang menjual mata aja lah, menjual darah aja bisa mendonor lah, bisa donor darah lah. Karena kawan dihargakan. Jadi bila semisal aku hidup miskin kan aja. Miskin mana hidupnya melarat kan. Nah ini nih kada tahu bilanya dijual matanya itu larang, dijual apa segala macamnya larang, jadi itu kada miskin. Aman dia orang awam, orang sugih yang larang sugih itu berisi tabungan beberapa juta. Sugih ya. Padahal kitanya sama juga berisi juga tabungannya sama-sama alat juga. Apa itu organ badan kita ini semua mahal. Ibarat dijual kan, sugih langsung, cuma jangan dijual. Nah. Jadi sugih juga kita nih, tapi yang mulahkan sugih itu adalah perasaan hati kita. Yang mulah pada sugih, dan mulah ada sugih. Tapi bukan berarti kita ini berdiam diri lalu merasa cukup dengan yang ada tanpa bekerja. Salah ulang. Allah itu memerintahkan juga kepada laki-laki yang mereka punya tanggungan nafkah itu untuk bekerja, atau seorang janda yang dia punya tanggungan anak, maka dia punya juga untuk bekerja juga. Bila ada pegawai datang mana duit? Sekarang hidup ini bila tanpa duit rasa mati. Ujur kan duit kalau gua mati, tapi bila duit kada ada rasa mati. Nah, jadi tetap kita tuh bekerja, tetapi jadikan dunia itu ada di pikiran kita saja, tidak di hati. Maksudnya kayak apa? Maksudnya di pikiran itu adalah kita memikirkan caranya sekiranya menghasilkan itu kayak apa? Mungkin kalau pikir orang gila, mungkin kalau pikir itu orang gila. Jadi kalau pikir, oh sekiranya memutar duit itu seperti ini. Tapi bila nyadar masuk ke dalam hati dunia itu, maka sedikit saja hilang sedih. Tapi bila di pikiran aja sampainya, hanya sekedar cara mendapatkannya,
Semisal lillah sudah. Kalau sedih, senang, bahagia, marah itu perasaan hati. Perasaan hati, lain pikiran, tapi perasaan hati. Ketika seseorang itu mampu mengendalikan perasaan hatinya, pikiran ini tidak berpengaruh. Tapi bila dia meletakkan dunia di dalam hatinya, pas ada waktu-waktu kehilangan, pikiran berpengaruh. Pikiran berpengaruh, mata menangis, makan jadi koler, bosan sana kemari, kada fokus lagi, pikiran terganggu, kesehatan akhirnya menurun. 50% lebih kesehatan itu disebabkan oleh pikiran. Makanan itu segala macam itu tambahannya, lebihnya dari pikiran, lebihnya di pikiran. Jadi ada namanya ulama Ibnu Sina. Ibnu Sina ini profesornya Islam zaman dahulu, yang beliau ini menemukan tentang ilmu-ilmu yang tidak pernah ditemukan oleh orang-orang lain. Dan beliau ini masuk dokter, ulama orang Islam Ibnu Sina. Jadi beliau ini pernah mencari tahu tentang keilmuan, apakah mungkin penyakit itu berasal dari pikiran atau tidak. Jadi beliau membeli dua domba. Masing-masing domba di tempat-tempat yang berbeda. Suatu ketika Ibnu Sina beliau mengarahkan, karena di tempat beliau hutan banyak. Jadi situ tuh banyak istilah kayak serigala segala macam. Jadi beliau ini menyuruh beberapa dari murid-muridnya untuk menangkap serigala. Ketika ditangkap serigala sudah, maka ketika malam hari serigala itu diberi kebebasan sedikit, tapi masih diikat kepalanya. Diberi kebebasan sekiranya ada batampai awak di hadapan domba satu. Ketika domba melihat serigala langsung panik, langsung tanah lari, buntut-buntut segala macam, takutan kalau tidak dimakan serigala. Selesai ada ekspresi seperti itu dari domba, ditarik lagi oleh murid-muridnya Imam Ibnu Sina. Setelah itu dilihat-lihat oleh Ibnu Sina, hari demi hari diberi makan, diberi minum segala macam. Domba yang kada melihat makan terus, minum terus. Domba yang melihat kepikiran terus, kalau bina sebulan hari datang terus segala macam. Akhirnya lah, karena mau makan, kalau mau minum, umut aja dong. Akhirnya bakal awas mati dombanya gara-gara apa? Pikiran. Nah domba melihat, ya nyaman ya terus makan terus, bahagia terus, domba gara-gara apa? Pikiran. Jadi 50% itu dari pikiran. Nah, ketika dunia diletakkan di dalam hati, kehilangan dunia, pikiran menjadi mumet. Pikiran mumet sudah imbasnya tuh kemana-mana, bisa ke keluarga, bisa ke kawan, bisa ke ibadah, bisa ke sana kemari imbasnya. Bila sudah pikirannya mumet, imbasnya sana kemari, jadi orang gak ada tahu apa-apa dihamukinya. Nah itu salahnya kalau tahu dihamukinya, bayar tersepak sandal bakal lari. Itu pikiran. Dan itu dibahas juga dalam ilmu psikologi, itu dibahas juga masalah kejiwaan. Tetapi bila dia menyadari bahwasanya Allah lah yang berkuasa akan segala-galanya, yang di dunia, yang di langit, dan apa yang di antara langit dan bumi, dia meyakini akan hal itu, yakin, maka dia itu tidak ada yang namanya perasaan takut, gelisah, segala macam tidak ada. Ada suatu kata-kata dari ulama, fakaifa akhaful fakir wa ana abdul ghani.
Bagaimana mungkin aku ini takut kefakiran, takut tidak dicukupi oleh Allah kebutuhanku, sedangkan aku adalah hambanya yang maha kaya. Hambanya yang maha kaya. Ada kaya aja maha mendengar lah, maha mendengar. Jadi hatinya geretek, ya Allah duit habis, tahu kan? Ya Allah beras habis, ya Allah garam habis, gula habis. Tuhan tahu. Jadi ada namanya Syekh Bahauddin An-Nasyabandi. Kata beliau, aku ini heran. Kata beliau, aku ini heran kepada manusia yang dia mengetahui Tuhannya itu mempunyai sifat-sifat yang begitu sempurna, tapi masih sedih tentang sesuatu yang sudah dipastikan. Aku heran. Kecuali yang tahu malam misalkan, masih jawabannya ini hidup di tempat yang di situ sana kemari majelis segala macam, tetangganya majelis sana dikit, majelis sana dikit, guru sini sana dikit, ulama. Hidup di tempat yang di situ makmur keilmuan, tapi masih isi pikiran kayak itu. Nah itu perlu dipertanyakan lagi gitu. Kemana berjalan? Nah itu ada menuntut ilmu, pas ada dapat ilmu dan mempertenangkan kepada hati, akhirnya hidup itu penuh dengan gundah gulana nestapa, kacau hidupnya. Akhirnya ubahnya ke mabuk, ke ini, ke itu, apa segala macamnya. Ini ada visi ilmu, yang ilmu ini untuk mempertahankan jiwa kita. Ilmu ini ilmu yang penting, ilmu untuk menenangkan jiwa. Jiwa ini bila ada tenang, dia berduit yang kayak apa? Ada tenang, rasa ada duit. Dan ilmu yang dicari, ilmu seperti apa itu? Ilmu yang mengenalkan kita kepada Allah, kepada Rasulullah, kepada Al-Quran, kepada hadis-hadis Rasulullah, kepada para aulia, para wali-wali Allah, para orang-orang soleh. Nah ilmu yang seperti itu yang mulai kita tenang. Contoh saja kita mendengar surah alim itu rasa nyaman, tenang, rasa hilang gundah gulana kita. Kita melihat Abu Umar misalkan, rasa hilang beban berat, bingung bawaan. Atau yang pernah melihat beliau itu rasa sejuk, hati nyaman. Hutang itu rasa ingat lagi, rasa ingat lagi pas boleh hanya ingat maaf. Nah, itu lama tuh nyaman dilihat. Nah nggak ada nyaman tuh melihat orang mabuk, orang nggak ada sing sembahyangan. Gak nyaman dilihat tangguh. Nah, itu. Kemudian lagi dalam kita disebutkan bahwasanya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam idza ra'a ma yuhibbu qala alhamdulillah bi ni'mati tatimmu shalihat. Jadi Rasulullah itu bila melihat sesuatu yang beliau sukai, yang beliau sukai itu adalah melihat orang lagi ibadah suka, orang lagi berbuat ibadah yang lain suka, melihat orang sabar atas ujiannya Rasulullah suka. Dan ketika Rasulullah melihat hal-hal yang seperti itu, ucapan beliau yang keluar itu adalah alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus shalihat. Artinya ya segala puji bagi Allah yang mana dengan nikmat-nikmatnya tatimmus shalihat, maka menjadi sempurnalah kebaikan-kebaikan. Itu ucapannya Rasulullah. Jadi sunnah kita beliau melihat sesuatu yang bagus, yang nyaman, mulai kita tenang. Contoh bisa melihat anak kita bisa baca Al-Quran, sudah bisa belajar sorong, sudah bisa makan dorong, berami sorong, segala macam. Terus malah senang kita ucapkan dalam hati kita atau mulut kita alhamdulillah bi ni'mati tatimmus shalihat. Insyaallah bila kita mengucapkan nangga itu, maka akan bertambah bagus apa yang kita lakukan, apa yang kita ketujui, akan bertambah banyak apa yang kita ketujui.
bersyukur kepada Allah, maka Allah akan tambahkan kepadanya nikmat. Asal bersyukur. Lalu kemudian Rasulullah bila melihat sesuatu yang dia tidak sukai, maka ucapannya adalah alhamdulillah ala kulli hal. Jadi biasanya kalau kemudian saya pernah duduk keluar habaib ulama itu atau yang dari hadramat zaman, jadi buahnya itu bila ada misalkan muridnya nakal atau ada orang yang memfitnah beliau atau menggibah atau orang kayak apa kelakuan orang-orang yang dilihat, jadi biasanya keluar dari muntung itu alhamdulillah atau kadang-kadang alhamdulillah atau apa artinya segala puji bagi Allah atas segala keadaan yang telah dia tetapkan. Artinya apa? Keadaan buruk ini sudah ditetapkannya. Ya apalagi sudah ditetapkannya. Jadi biasanya bocah alhamdulillah. Ya ada boleh. Kadang-kadang malah habaib itu kalau pandir misalkan ada yang kadang-kadang tujuinya dia badah itu alhamdulillah. Ada yang boleh. Jadi pandirannya itu pandiran sunnah. Atau melihat anak kita nakal, ya anda dapat ijazah dari gurunya anak, bila anda mengamalkan secara ijazah kan. Jadi bila anak nakal, ujar guru anak, ucapkan Allah yahdi. Cuma pakai nada keras, nada orang hamuk, Allah yahdi. Sekarang anak orang misalnya lahir misalkan, tahu apa nakal nanya anak buat Allah yahdi, artinya apa? Semoga Allah memberikan hidayah kepada. Tapi ada sangar ngarangnya iki nyari jadi ada sangar tapi doa Allah yahdi. Jadi guru anak tuh waktu itu anak beliau ini seumuran anak. Jadi ada ulah kenakalan lah balap-balapan ketahuan oleh abahnya, disuruh datang ke abahnya, datang ke muka abahnya ucap Allah cari. Jadi berteriak tapi untungnya doa, jangan mukul bahlul ini segala macam nakal dari kami, nakal bujuran akhirnya bisa. Nah itu ijazah dari bencana ucapannya Allah. Dan ini bersambung kepada Sayyidina Ali Zainal Abidin doanya itu. Jadi bulan Ramadan amalkan. Kalau misalnya cucu atau apa itu bisa. Nah. Kemudian Rasulullah juga kadang-kadang bila melihat sesuatu yang beliau tidak sukai, beliau akan berucap, Rabbi inni a'udzubika min hali ahli nar. Ujar beliau, aku berlindung kepadamu dari perlakuan atau keadaan orang-orang ahli neraka. Ini bisa bahasa Indonesia, bisa juga pakai bahasa Indonesia, bisa juga harus bahasa Arab. Tidak harus bahasa Arab mempersulit kepada kita yang untungnya misalkan ngalih ucap bahasa Arab atau kepada orang yang apa tuh bisi penyakit kalau mandir bisu itu yang harus pakai bahasa isyarat itu mempersulit bilanya harus bahasa Arab. Ini nggak ada bahasa Indonesia gitu apa atau ibarat di hati aja kan apa yang penting berdoa. Yang salah itu malah mendorong atau mendukung kepada kesalahan. Nah itu sampai sini saja. Kalau lebihnya berubah minta hal maaf bila ada kesalahan bicara atau sikap minta Allah minta hal hakada Allah a'lam bissawab. فليصعنا عليكم وتعالى في وفقه في مجعلنا العلماء الراسل يصحبون وينفقوا ويتعلمون يعلم تعبير الحديث ولكم صالح الجامع لكل شامل من خير الدين والآخرة حكمنا وأصلافنا وأصلافنا صالح وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم شهد له الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.